السلام عليكم يا خالتي. خالتي، رابح الخلوي ما كاينش ما عرفوش رابح الخلوي. تعرفوه؟ تعرفوا رابح الخلوي؟ رابح الخلوي الشرطة تاع la France راهي تحوس عليه. عطاونو OQTF. على بالكم بلي ما عندوش les papiers، ما عندوش الوراق، ويدير تيك توك. وكي يدير تيك توك هذاك c'est hors la loi، parce que l'argent هذاك كيسيهم كاسم كيسيهم هذيك العجوزة تاعو اللي عايش معاها، فهمت؟ حتى هي عطيها تاني، عطيها sursis، سمعت اللي قاعدة تعاون فيه. ودروك او هارب كيما داروا loi جديدة، إذا جبت واحد sans papiers يعيش عندك يضربوك 3 ans حبس. دروك راه هارب من la région parisienne، راه هارب ال département 54، la Moselle. اللي يعرف la Moselle، vers Nancy، Metz، سمعت بحالتي؟ دوك راه هارب من تما والشرطة يتحوس عليه، سمعت؟ ولا كنت راجل يا رابح الخلوي ارد على الفيديو هذا. على بالي ما تقدرش ترد عليه، سمعت؟ تخاف من ال localisation، تخاف يعرفوك وين exactement، تجي لك la police باش ترجعك للبلاد. انت سواء كيما رضا الفيل اللي رجعو رضا الحدايدي اللي رجعو للبلاد في مصر. وا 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 هيدا. المهم رابح الخلوي، وجد روحك، سمعت؟ la fin d'année صعبك. على بالك علاش يهبطوك؟ على هذيك اللي قاعد تضحك على الناس، ديما قاعد في التيك توك تضحك على الناس، سمعت؟ انت جاي من حي فقير وجاي كيما نقولوا انت راك الزوالي، جيت لهنا عطاك ربي شوية على les sous، ça y est تولي تضحك على الفقراء. اروحو ديرو كيما انا كي اي امشي casse-toi، سمعت؟ essentiel شفت كيفاه اللي ما حمدش ربي. اجب صافي روحك، جيب صافي روحك. وكاينين بزاف اللي يكرهوك رابح الخلوية، يكرهوك هنا. ماني يشوفوك عيطوا la police درك، والله ماني يشوفوك عيطوا la police، ماني يشوفوك عيطوا la police، سمعت؟ المهم تخص la France sans papiers، سمعت؟ تخرج فرنسا بلا كواغط، même تزوج ما تقدرش تزوج، لازم obligé تهبط للبلاد، سمعت؟ ودروك هذيك العجوزة اللي عايش معاها يضربوها ب3 سنين، 3 سنين. كان يشوفوا، كان يشدوك la police عايش معاها ب3 سنين parce que راك sans papiers. C'est pour ça هرب la Moselle، département 54. Oui، المهم كاين بزاف تما في 54 يبالونسيو كاع، سمعت؟ المال اللي درتو كاع في الغاشي، المال اللي درتو كاع في الغاشي، سمعت؟ قاعد تضحك عليه. برد كنت روحك حتى شبعة، شبعة جديدة، سمعت؟ كيما يقول لك صحاف، ما تخاف من الشبعان إلا جا، ما تخافش من non، تخاف من الشبع، ما تخافش من الشبعان إلا جا، وتخاف من الجيعان إلا شبع. انت هو الجيعان اللي شبع، فهمت كيفاه؟ ان شاء الله يرجعوا للبلاد اخويا، سمعت؟ وهذا ال message يا خويا اللي يشوفوا ولا من عيط la police، سمعت؟ هكذا باش يرجعوا للبلاد المرة الجاية، كيما داروا الرضا، كيما داروا المغاربة حبابنا الرضا، سمعت؟ رجعوا. ان شاء الله انت اللي تهبط تروح البيتزا تاعك هاي، تروح تخدم في البيتزا تاعك هادي يا الخلول. اي سلام، بارتاجيو.